المجموعات المميزة في الكيمياء العضوية. وهذا الدرس موجه لأولى بكالوريا علوم جريبية وأولى بكالوريا علوم رياضية. أولا المجموعات المميزة في الكيمياء العضوية لي جروب كاركتيرستيك اون شيمي أورغانيك. المجموعة المميزة والكربون الوظيفي. النشاط: نعتبر المركبات العضوية التالية. ألاحظ هذه المركبة تحتوي على هيدروكربورات وعنصر أجنبي لا ينتمي لا الكربون والهيدروجين، فهو يميز هذه المركبة فهو يمثل مجموعة مميزة. كذلك بالنسبة للمركب الآخر يحتوي على الأزوت، فهو يمثل مجموعة مميزة لأنه لا ينتمي إلى الهيدروكربورات. كذلك في المثال الآخر هناك OH يمثل مجموعة مميزة لكونه لا ينتمي إلى الهيدروكربورات. وكذلك في المثال الآخر COOH يمثل مجموعة مميزة لكونه لا ينتمي إلى الهيدروكربورات. كذلك في المثال الآخر C مرتبط بربطتين تجاوبية CO يمثل مجموعة مميزة لكونه لا ينتمي إلى الهيدروكربونات. وكذلك المثال الأخير COOH وهو يمثل مجموعة مميزة لكونه لا ينتمي إلى الهيدروكربونات. إذن في هذا المقرر سنتطرق إلى 6 مجموعات مميزة، من بينها الفلور التي تنتمي إلى مجموعة الهالوجينات في الجدول الدوري، الأزوت OH COOH COCOOH. المجموعة الأولى تسمى الهالوجينات لكونها تنتمي إلى الهالوجينات في الجدول الدوري. المجموعة الأخرى تسمى الأمينات، والمجموعة OH تميز الكحولات، والمجموعة COH تميز الألديهيدات، والمجموعة CO تميز السيتونات، والمجموعة COOH تميز الأحماض الكربوكسيلية. خلاصة المجموعة المميزة التي تم التطرق إليها في النشاط المدروس هي OH، مجموعة تسمى بالمجموعة الكربوكسيل تميز الكحولات. المجموعة X بحيث X تمثل اليود أو البروم أو الكلور أو الفلور، وهي تسمى الهالوجينو وتميز المجموعة المميزة للمركبات الهالوجينية. أما وجود الأزوت فهو الأمينو ويميز الأمينات. أما وجود COOH ويسمى بالكربوكسيل ويميز المجموعات الأحماض الكربوكسيلية. أما CO هناك حالتين، في حالة وجود H هنا يسمى بالألديهيدات، وفي حالة وجود الجذر الألكيلي المخالف ل H يسمى السيتونات. الكحولات، نبدأ بالكحولات. نعتبر الأمثلة التالية. هنا كربون وظيفي مرتبط ب OH وهي المجموعة المميزة للكحولات، وهنا جذر الكيلي مرتبط بالمجموعة المميزة للكحولات، وهنا جذر الكيلي آخر مرتبط بالمجموعة المميزة للكحولات كذلك، وهنا سي كربون وظيفي مرتبط بالمجموعة المميزة للكحولات. في حالة كربون وظيفي مرتبط ذرة الكربون نسمي هذا الكحول كحول ثالثي. في حالة الكربون وظيفي مرتبط بذرتين من الكربون يسمى هذا الكحول بالكحول الثانوي. في الحالتين الأخريتين سواء الكربون مرتبط بذرة كربون واحدة أم الكربون الوظيفي مرتبط بذرة الهيدروجين فقط يسمى في هاتين الحالتين الكحول الأولي. ملاحظة: يمكن تحتوي الكحولات على المجموعة الهيدروكسيل OH مرتبطة بكربون وظيفي يساهم بثلاثة روابط تساهمية مع ذرة الكربون أو ذرة الهيدروجين. بصفة عامة تستجيب الكحولات إلى الصيغة العامة ROH. لجميع الكحولات خواص كيميائية مشتركة تسمى الوظيفة الكحولية. تسميات الكحولات: يشتق اسم الكحول من اسم الألكان الموافق له مع إضافة أصغر رقم ممكن يدل على موضع المجموعة المميزة، ثم إضافة المقطع all إلى نهاية الاسم. أمثلة: مثال الأول كربون وظيفي 1. إذن لا داعي لكتابة رقم 1 في حالة الكربون والكربونين، لا داعي لكتابة الرقم. إذن فسي 1 كربون 1 يدل على ميتان
إذا يشتق الاسم الكحول من اسم الألكان. إذا نبدأ بالألكان ميثان، ثم أصغر رقم ثم أول، إذا ميثانول. أما في المثال الثاني فالكربون الوظيفي هو الكربون الثاني، يوجد هنا رقم 2 نسبة للكربون الوظيفي في الكربون الثاني، وعدد ذرات الكربون في السلسلة الرئيسية هي 4، إذا بوطان 2 أول. في المثال الآخر هناك ذرتين من الكربون، والكربون الوظيفي هو الكربون الأول، إذا في حالة وجود ذرتين فقط لا داعي لكتابة رقم الإيثانول. في المثال الآخر هناك 3 ذرات الكربون، إذا بروبان 1 هي رقم الكربون الوظيفي أول، لأنه مجموعات مميزة للكحولات. بالنسبة للمثال الآخر يوجد هنا جذر الكيلي في الكربون الرقم 4، بالتالي نبدأ ب4 ميثيل لأن الجذر يتوفر فقط على ذرة كربون واحدة. 4 ميثيل بنتان 5 ذرات الكربون في السلسلة الرئيسية. جوج موضع مجموعة المميزة أول لأنها مجموعات الكحولات. مثال آخر 4 إيثيل جوج 5 ثنائي ميثيل هيكسان جوج أول. الأحماض الكربوكسيلية نعتبر الأمثلة التالية، فهذه كلها مجموعة مميزة للأحماض الكربوكسيلية. تتميز الأحماض الكربوكسيلية بالمجموعة المميزة التالية: كربوكسيل COOH، كما يمكن أن تكتب على شكل COOH أو CO2H، وتعبر عن الخواص الكيميائية المشتركة لهذه الأحماض. الصيغة العامة للأحماض الكربوكسيلية تكتب كالتالي: RCOOH أو HCOOH. ملحوظة: OH في هذه الحالة لا تمثل مجموعة الهيدروكسيل لأنها تنتمي لمجموعات الكربوكسيل. تسمية الأحماض الكربوكسيلية: لتسمية الأحماض الحمض الكربوكسيلي نبدأ بالمقطع حمض متبوع باسم الألكان الموافق متبوع بالمقطع ويك. في حالة وجود الجذور الألكيلية ترقم أطول سلسلة كربونية ابتداء من الكربون الوظيفي. أمثلة: في المثال الأول يوجد كربون واحد، إذا أولا نبدأ بمقطع حمض ميثان ويك. المثال الثاني كربونين، فنبدأ بمقطع حمض إيثان ويك. المثال الثالث 3 ذرات من الكربون، نبدأ أولا بالمقطع حمض بروبان ويك. في المثال الرابع يوجد هناك جذر، نبدأ أولا بحمض 3 ميثيل بوتان ويك. مثال آخر كذلك بنفس الطريقة نحصل على اسم. نمر إلى المركبات الهالوجينية. نعتبر المركبات العضوية التالية. في هذه الحالة عنصر الأجنبي ليس بنفس العنصر، عناصر مختلفة إلا أنها كلها تنتمي إلى نفس المجموعة في الجدول الدوري للعناصر الكيميائية، وهي مجموعات الهالوجينات. لذا تسمى هذه المركبات كلها بالمركبات الهالوجينية. تحتوي المركبات الهالوجينية على المجموعة المميزة X هالوجينو، حيث X ذرة تنتمي إلى مجموعات الهالوجينات في الجدول الدوري للعناصر الكيميائية: بروم، الفلور، الكلور أو اليود. هالوجينات خواص كيميائية مشتركة تسمى الوظيفة الهالوجينية. تسمية المركبات الهالوجينية: يبدأ اسم المركب الهالوجيني بأصغر رقم ممكن يدل على موضع المجموعة المميزة متبوع باسم الهالوجيني، ثم المقطع O، ثم اسم الألكان الموافق. نمر إلى الأمثلة. المثال الأول أن اسم الألكان هو الميثان، اسم الهالوجين هو فلور، نبدأ أولا بالفلور: فلورو ميثان. بالنسبة للحالة الثانية يوجد هناك اليود وذرتين من الكربون بمعنى الإيثان، ونبدأ باليود أولا: يود حرف الواو يودو إيثان. بالنسبة للمثال الثالث فهناك يجب كتابة رقم لأن الكربون الوظيفي الرقم 2، إذا نبدأ بالرقم أصغر رقم أولا وهو رقم 2 كلور حرف الواو بوتان 2 كلورو بوتان. بالنسبة للمثال الرابع نفس الشيء، لأن رقم 2 بروم، رقم 2 هو الرقم ديال المجموعة المميزة بروم، رقم 2 برومو 3 ميثيل بوتان. بنفس الطريقة يمكن الحصول على أسماء باقي الهالوجينات. المركبات الكربونيلية: المجموعة الكربونيل، فهذه هي المجموعة المميزة للكربونيل، سي مرتبط برابطتين متسامتين مع أو،
وهناك رابطتان دسامتان بسيطتان أخريتان يمكن أن ترتبطان بالهيدروجين أو الكربون، وتصنف إلى نوعين: الألديهيدات والستونات. الألديهيدات هي حينما يكون على الأقل ذرة هيدروجين مرتبطة بالكربون الوظيفي. لاحظوا في الأمثلة كلها ذرة هيدروجين على الأقل في الكربون الوظيفي. تحتوي الألديهيدات على المجموعة المميزة COH، بالضرورة تكون H، التي تعبر عن الخواص الكيميائية المشتركة لهذه المركبات. يرتبط الكربون الوظيفي بذرة الكربون وحيدة على الأكثر، لا يمكن أن تتجاوز ذرة الكربون الوظيفي أكثر من ذرة الكربون، لأن بالضرورة أن تكون هناك هيدروجين. الصيغة العامة للألديهيدات تكتب كالتالي: RCHO. تسمية الألديهيدات: نسمي الألديهيد باسم الألكان الموافق له مع إضافة المقطع ال إلى نهاية الاسم، بحيث يأخذ الكربون الوظيفي أصغر رقم ممكن. أمثلة: ميثان ال، لأن ميثان لأن ذرة الكربون وحيدة، ال لأنها مجموعات مميزة للألديهيد. الإيثانال، بروبانال، جزء في الجزيئة، إذن اثنان ميثيل بروبانال، جوج إيثيل 4 ثنائي ميثيل بنتانال. سيتونات: نعتبر المركبات العضوية التالية. في حالة الستونات نلاحظ أن الكربون الوظيفي مرتبط بالضرورة بذرتين من الكربون في جميع الحالات. تحتوي الستونات على المجموعة المميزة كربون وظيفي مرتبط بذرتين من الكربون، التي تعبر عن الخواص الكيميائية المشتركة لهذه المركبات. الصيغة العامة للستونات تكتب على الشكل التالي: CRR'، بحيث R و R' عبارة عن جذور ألكيلية مختلفة أو متشابهة. لتسمية الستونات: يسمى الستون باسم الألكان الموافق له ثم أصغر رقم ممكن يدل على موضع المجموعة المميزة ثم المقطع ON أو ON. أمثلة: مثل الأول بروبان، لأن هناك 3 ذرات من الكربون، واحد نورمالمون واحد اون، لكن في حالة وجود 3 ذرات فقط لا داعي لكتابة رقم 1. بروبان، بروبانون أو أسيتون، ويسمى هذا بالضبط بأسيتون وهو صغار أسيتون. مثال آخر بوتان 2 اون، لأن الكربون الوظيفي يحتل المرتبة الثانية. مثال آخر يوجد هنا جدر 4 ميثيل، موقع الجدر. بنتان 5 ذرات في السلسلة الرئيسية، 2 هي مواضيع المجموعة المميزة، اون مجموعة الستونات. مثال آخر 4 5 ثنائي ميثيل، إكسان 2 أول، 2 3 6 ثلاثي ميثيل إبتان 4، وهو موضع الكربون الوظيفي اون. أمينات: اعتبر المركبات العضوية التالية. نلاحظ أن في هذه المركبات العضوية كلها تحتوي على أزوت، وفي الحالة الأولى الأزوت مرتبط بذرة كربون وحيدة ولذا يسمى أمين أولي. وفي الحالة الثانية أزوت مرتبط بذرتين من الكربون لذا نسميه أمين ثانوي. في الحالة الأخيرة الأزوت مرتبط ب3 ذرات من الكربون فيسمى أمين ثالثي. ملاحظة: تحتوي الأمينات على ذرة الأزوت مرتبطة بذرة الهيدروجين أو ذرة الكربون. تسمية الأمينات: يسمى الأمين الأولي باسم الألكان الموافق له ثم إضافة أصغر رقم ممكن يدل على موضع المجموعة المميزة ثم إضافة المقطع أمين إلى نهاية الاسم. تتم تسمية الأمينات الثانوي والثالثية باستعمال اسم الأمين الأولي المتوفر على أطول سلسلة من ذرات الكربون مع سبق الألكيلات الأخرى بالحرف إن. سنرى أمثلة في ذلك. أولا ميثان أمين أولي، الإيثان أمين ثانوي، إن ثنائي ميثيل أمين ثانوي، إن إيثيل، إن ميثيل، بروبان أمين، 3 ميثيل، بوتان 4 ذرات، 2 موقع المجموعة المميزة أمين أولي. هنا 3 جذور كلها متساوية، ثلاثي بوتيل أمين.